ازاي ترمي فلوس اعلاناتك في الزباله؟ 3 خطوات بس اعملهم وانا بقول لك فلوسك هتطير وفي 5 ثواني. اول حاجه ان حضرتك تعمل بوست. ابوس ايديكوا، بوست دي معموله عشان مارك يضحك علينا، يفسح لك الاعلان، يودي الناس مش مهتمين. لو جت معاك مره ماشي، مرتين ماشي، بعد كده مش هتظبط معاك. ابوس ايدك شوف حد محترف اعلانات، والاعلانات بتعمل من الادز مانجر مش من بوست. تمام. رقم 2 التستنج. مفيش حاجه اسمها انزل فيديو النهارده اعمل له اعلان ب 5000، مفيش حاجه اسمها كده، لازم يتعمل له تيست بالراحه. 100 درهم 100 جنيه لازم مش اقل من 3 ايام بمبلغ صغير لحد ما تعرف ده كويس ولا لا، ساعتها تحط فيه فلوس كتيره ولا لا. بس حضرتك ما تنزلش فيديو وانت بقى ضامن واخد راي اختك واخد راي مراتك واخد راي الشارع كله ان هو ده الفيديو حلو، وتنزل في الاخر تلاقي الجمهور مش متفاعل معاه ولا عجب حد غير العيله بتاعتكم بس. رقم 3 تشوف جمهورك فين، مش كل منصه تنفع للجمهور بتاعك. يعني نفترض مثلا انت بتبيع ميك اب على الانستجرام احسن بكتير من الفيسبوك، تمام، على التيك توك احسن من الاثنين. مثلا كان معايا عميل جالي بيبيع مصاعد اسانسيرات، بيعمل اعلانات على السناب شات. يعني حضرتك دلوقتي انا عايز اشتري اسانسير ب 60000 درهم ولا 60000 ريال، اروح اجيبهم من السناب شات؟ لا، الحاجات دي بتبقى على اعلانات جوجل، مش لا على سناب شات ولا تيك توك ولا حتى انستجرام. حركه محتوى، تعمل متابعه، بس كده.